برشلونة بمواجهة نيوكاسل بدوري الأبطال لدور ال16. هاي المباراة باكر الساعة ب11 مساء، وبث المباراة كالمعتاد راح يكون حصرا على هذا الحساب. كل اللي اريده من عندك شنو يا عزيزي المباوع؟ تضغط له على الزائد هذا الضيعة وتسوي القلب الابيض احمر وتشارك لهذا الفيديو او تنطيني توقعك نتيجة المباراة. انا توقعي برشلونة راح تفوز على نيوكاسل بنتيجة 3-1 او 2-1، لان برشلونة تعرفونها محظوظة يا سادة. انت شنو توقعك نتيجة المباراة؟ اكتب لي اياه بالتعليقات، واذا كان توقعك صحيح راح تجيك من عنده هدية على الخاص مالك. ولا تنسون live المباراة راح يكون حصرا يمي مو يم حد غيري، فالكل تشارك والكل تضيف الحساب والكل تنتظرني الساعة ب 11 مساء.